السلام عليكم، اهلا بيكم. معاكم محمد خيال. النهارده هنكمل دروس الانديزاين. الدرس اللي فات احنا اتكلمنا عن الصفحات او البيجز وعرفنا ازاي بنوصل لها. زي ما قلنا الصفحات بتبقى هنا، الايقونه هنا بنضغط عليها بيظهر لي الصفحات بتاعي، وعرفنا ازاي نتعامل معاها وازاي نحذف صفحه، نلغي صفحه، نحرك صفحه، نضيف صفحه. عرفنا الكلام ده كله. ولكن احنا الدرس اللي فات اتكلمنا عن الصفحات العاديه وقلنا بتبقى موجوده في الجزء اللي تحت عندي هنا. ولكن ماذا عن الصفحات او الجزء اللي فوق ده؟ الجزء ده بيسموه الماستر بيج او الصفحات الرئيسيه او الصفحات النموذجيه، حسب ما انت عايز تسميها سميها. طيب ايا كان ايه المسمى، ايه هي الوظيفه؟ وده اللي يهمني. وظيفتها ان هي بتقول لك اي حاجه، هي بالظبط كانها قالب للتصميم عندك وانت بتحط فيه الصفحات بتاعك، بالظبط كانها حاجه رئيسيه والصفحات التانية كلها بتتبعها. بمعنى برضو اكتر، ان انت لو عندك اي حاجه هتحطها في الماستر بيج، اي حاجه ايا كانت ايه هي، عنصر، صوره، تكست، اي حاجه هتظهر في جميع الصفحات اللي عندك في الملف، وانت اللي بتحدد ايه اللي يظهر وايه اللي ما يظهرش، او ايه هي الصفحات دي تبقى تبع الماستر بيج ازاي. طيب خلينا نشوف الكلام ده بشكل عملي عشان نفهم الموضوع اكتر. زي ما قلنا الماستر بيج بتبقى موجوده عندي في الجزء اللي فوق بالمنظر ده. خلاص الجزء اللي تحت ده بتاع الصفحات العاديه. فازاي اتنقل ما بين الصفحات العاديه؟ احنا قلنا الصفحه العاديه اي صفحه بضغط كده دبل كليك، بضغط دبل كليك، بضغط كده بيروح لي للصفحات العاديه. ولكن انا عايز اتنقل للماستر بيج. قال لك الموضوع بسيط جدا. ده الماستر بيج عندي في المنظر ده مكانها. اضغط عليها دبل كليك، هيدخلك جوه مود الماستر بيج. دلوقتي هو دلوقتي جوه الماستر بيج. انا بس هعمل ماينس او كوماند زائد ماينس او كنترول زائد ماينس عشان اعمل زوم اوت، عشان زوم ان، عشان اشوف الرؤيه بتاعي كده. فلقيت ان عندي الماستر بيج مقسومه اتنين، عندي صفحه ناحيه اليمين وصفحه ناحيه اليسار بالمنظر ده. طيب لو عايز اعمل سيلكت عليهم هما الاثنين، يبقى اعمل دبل كليك على الاسم اللي هو اي ماستر، هيعمل لك عليهم سيلكت هما الاثنين. طيب اقدر برضو اتحكم فيها، او ايه هتفيدني الماستر بيج؟ معنى ان احنا قلنا ان اي حاجه بتطبقها على الماستر بيج هتبقى موجوده في جميع الصفح، يبقى انا كده ممكن اعمل استغلها بطريقه كويسه. بمعنى ايه؟ ممكن احط فيها اشعار عندي، ممكن احط فيها اسم المجله او اي اسم كان للموضوع، ممكن اعمل فيها ترقيم عشان ينزل في كل الصفحات. فده اللي هنشوفه مع بعض دلوقتي. هنفترض ان انا شغال على كتاب زي الكتاب اللي عندي ده. لو تلاحظوا الكتاب ده عندي كام صفحه، هتبص عليها تقول لي فين الصفحات، مش عارف اشوفها. انا بنزل ابص تحت بلاقي ايه؟ بلاقي وان ماستر. وببص هنا زي ما قلت لكم عودتكم في حاجه اسمها ايه ماستر. معنى كده ان انا واقف في الماستر مش قادر انا عندي ماستر واحده. انما لو جيت ضغطت هنا كده الصفحات العاديه، جاب لي اهو ان انا دلوقتي عندي كام صفحه؟ 273. وجاب لي الصفحات اللي انا فيها. فدلوقتي انا عندي كتاب زي ده وعايز اعمل مثلا حاجه في الماستر بيج عشان تنزل في جميع الصفحات. وليكن العميل طلب مني، او انا في تصميمي حبيت ان انا احط مثلا هنا في الهيد فوق اسم الكتاب. ممكن مثلا اللوجو بتاع الكتاب، او اعمل لاين هنا كده واحط اسم الكتاب او لوجو او ايا كان ايه الموضوع، او اسم الشابتر او الفصل او القسم بتاعه. وعايزه طبعا يتكرر في جميع الصفحات. فطبعا مش معقول اعمل ده بشكل يدوي في 237 صفحه. فقال لك الموضوع بمنتهى البساطه ان انت هتروح على الماستر بيج، دبل كليك هنا، شوف انت عايز تحط ايه. اي حاجه عايز تحطها حطها. انا وليكن هختار ان انا عايز احط تكست، فاعمل مربع تكست كده حواري. طبعا موضوع التكست ده له درس تاني خالص هنتكلم فيه. وهكتب مثلا ان انا عندي دلوقتي ديوان شعر. حلو، انا كتبت كلمه ديوان شعر، اتحرك عادي جدا في الماستر بيج واعمل اللي انت عايزه. وممكن برضو تضغط دبليو عشان يظهر لي الهامش بتاعي واتحرك كده واعرف انا احط فين. فانا حطيت الكتله دي هنا على الهامش بالظبط. واختار خط، برضو اختار خط اللي انت عايزه، وليكن انا اختار خط زي ده، اخترت خط اكس تي منال. هبتدي بس اكبره شويه بالمنظر ده. تمام. وممكن طبعا اغير الرؤيه بتاعي، او عفوا اغير اللون. انا عندي لون اسمر، ممكن بس اخلي الاسمر بتاعي اللي هو الجراي، فاقلل الاواسيتي شويه بالمنظر ده. وتعالى هنا ممكن برضو اعمل كشيده بالمنظر ده كده. يبقى انا كده حطيت عندي الجزء ده في الماستر بيج بالمنظر ده، وعايز ان هو يظهر في جميع الصفحات. طبعا هو كبير شويه الفونت، بس خليني كده عشان تقدروا تشوفوه. تعالوا بقى نروح للماستر بيج هنا واضغط كده. فين الكلام؟ مش لاقي الكلام. ليه؟ لان انا نفذت كلمه ديوان شعر في الصفحات اللي هي ناحيه اليمين بس. انا قلت الماستر بيج عندي صفحتين، يمين ويسار، وانا نفذت هنا الفونت او الكلمه اللي انا كتبتها في الصفحات اليمين بس. فاصبح صفحه رقم واحد دي مش صفحه يمين، دي صفحه يسار، وباينه جدا ان هي ناحيه اليسار. طب تعالى بقى صفحه رقم اتنين اللي هي اليمين، لقيت ان كلمه ديوان شعر بالفعل نزلت عندي
تعالى 4 نزلت عندي، تعالى 5 نزلت عندي، فاصبح ان كلمه ديوان شعر نزلت في كل الصفحات ناحيه اليمين. طب لا، ده انا عايزها كمان ناحيه الشمال، ما ينفعش اليمين بس. او ممكن تحط لوجو هنا تاني، او تحط لاين، او تحط اي حاجه. تعالى نختلف المره دي ونحط مثلا لاين بالمنظر ده، بلاش نحط نفس الكلمه. خليني اخليه برضو، اختار اللون الاسود. يبقى انا عندي كده حطيت هنا ناحيه اليمين ديوان شعر، وناحيه اليسار حطيت الخط اللي انتم شايفينه ده. تعالى ارجع هنا، لقيت بالفعل ان انا عندي اتطبق كل ما بنقل الصفحه اللي بعديها اتطبق ناحيه هنا ديوان شعر، والناحيه هنا الخط اللي انا عملته. يعني افهم من كده ايه في الاخر؟ افهم من كده ان اي حاجه عايز تحطها في جميع الصفحات بتاعك يبقى هتحطها في الماستر بيدج، وهي اوتوماتيك هتتنقل لكل الصفحات. طيب ازاي اعمل اساسا ماستر بيدج جديده؟ انا عندي هنا البرنامج بيتيح لي ماستر بيدج واحده فقط لا غير، اللي هي اسمها اي ماستر. فانا هاجي على الايقونه الصغيره هنا واعمل نيو ماستر. اجي كده هيقول لي النيو ماستر دي عايزه اسمها ايه؟ هو اوتوماتيك سماها لي حرف البي، لان هو شغال بالحروف الابجديه. الاولانيه كانت اي ماستر، فدي هيسميها بي ماستر. تقدر انت تغير البي دي تعملها اي حاجه تانية. وهنا انا هسيبها بي زي ما هي. وهنا بيقول لك انت عايز نمبر اوف بيج، انا عايز الاثنين اللي هم هنا، انا عندي يمين وشمال صفحتين، وده اللي انا عايزه. برضو الاسم هنا ممكن تغيره، ده هنا بالنسبه للرقم او الحرف اللي هيطلع. هنا ممكن تغير الاسم نفسه، يعني مثلا تخلي الفصل الاول وتعمل نيو ماستر تاني تخليها الفصل الثاني، وهكذا. وهنا السايز بتاعي، ولكن طبعا انا عامل السايز هيبقى نفس السايز بتاع الكتاب عندي، انا مش هغيره اكيد. وهنا بالطول ولا بالعرض برضه هيبقى بنفس الاعدادات الافتراضيه بتاع الملف، مش هغيرها. واقول له اوكي. لو تلاحظوا عمل لي ايه هنا؟ عمل لي حاجه تانية اسمها بي ماستر. بقى انا عندي كمان بي ماستر 2 تانيين. فتاكد انت واقف فين وانت شغال. فاي حاجه هطبقها هنا. تعالى مثلا نعمل حاجه تانية جديده خالص، وليكن دايره زي دي مثلا كده باللون الايه الجري ده، او باللون الاحمر اهو. وحطيتها هنا كده بالمنظر ده، وخدت منها نسخه تانية هنا واديتها لون تاني، وليكن لون سيان. وتعالى بقى بص هنا، ما لقيتش اي حاجه، لا شمال موجوده ولا يمين موجوده. ليه؟ لان انا حاططها في البي ماستر. طب ايه المشكله؟ المشكله ان كل صفحات الكتاب تابعه لمين؟ تابعه للايه ماستر. ركزوا في الحته دي. عرفت منين ان هي تابعه لايه ماستر؟ لو جيت ركزت هنا، لو جيت كده عملت كده، شايفين الصفحه بيبقى عليها ايه؟ بيبقى عليها حرف الاي. معنى حرف الاي ان هي تابعه لايه؟ للاي ماستر. طبعا قلنا لو عايز تكبر، لو الشاشه عندك صغيره، فممكن تيجي هنا في البانل اوبشن، واخلي الصفحات بتاعي اخليها مثلا جامبو، وتكبر كده عشان تشوف شكلها. فاصبح زي ما انتم شايفين حرف الاي ده يدل على الصفحات دي تابعه للاي ماستر. طيب انا عايز اغير الموضوع، يعني انا عندي حاجه تانية وعايز انقلها، وليكن مثلا يعني انا عندي حاجه تانية وعايز ان الصفحات دي كلها او صفحات معينه تنتقل بالتبعيه تبقى تبع البي ماستر، ملهاش علاقه بالاي ماستر. وده وارد جدا ان انا عايز من الصفحه رقم مثلا 1 لحد 20 تبقى تبع للاي ماستر، اللي هي فيها ديوان شعر وفيها الخط ده. ولكن عايز مجموعه من الصفحات في الكتاب او باقي الكتاب يبقوا تابعين لستايل تاني، او لسيستم تاني، او لتصميم تاني، او للاي اوت تاني. فده بعمله ازاي؟ وليكن هاجي هنا مثلا على من اول الصفحه رقم 39، زي ما قلنا احنا بنعمل سيلكت ازاي؟ عن طريق الكنترول او الكوماند، واخد دي معايا واخد دي معايا واخد دي معايا. انا ضاغط كوماند او كنترول من الكيبورد وبضغط على الصفحه اللي انا عايزها. او انت عايز الصفحه من اول هنا، يبقى اضغط بقى على شيفت وشوف انت هتتنقل فين لحد مثلا الصفحه رقم 52. معنى كده ان جميع الصفحات اللي هو عمل لها سيلكت دي بيقول لك دلوقتي عايز تعمل فيهم ايه. هروح هنا للايقونه بتاعتي اللي قلنا عليها، واقول له دلوقتي ابلاي ماستر تو بيج، واضغط عليها. هيقول لي اوتوماتيك زي ما قلنا الانزيم ذكي جدا، قال لي انت محدد عدد الصفحات دي اللي هي من 39 صفحه ل 52 صفحه، عايزهم يبقوا تبع ايه بالظبط؟ هم حاليا تبع الاي ماستر. اقول له لا، غيرهم لي خليهم تبع البي ماستر، واقول له اوكي. اللي لاحظناه دلوقتي ايه؟ لو تلاحظوا بقى انا عندي حاليا حرف البي، الصفحات اللي عليها حرف البي فهي تابعه للبي ماستر، والصفحات اللي عليها حرف الاي فهي تابعه للاي ماستر. فاي حاجه موجوده في الاي ماستر هتنزل على الصفحات اللي تابعه ليها، واي حاجه في البي ماستر هتنزل الصفحات اللي تابعه بيها. فلو جينا كده للبي لقينا فعلا اللي انا نفذته هنا بقى موجود عندي. فامر الماستر بيدج من الامر المهمه جدا اللي لا غنى عنه، هتحتاجه وهتعمل بيه شغل كويس جدا جدا. طيب خليني ارجع في كلامي. طبعا انا عايز امسح اي حاجه، فممكن اجي هنا، انا حددت دلوقتي ايه، ضغطت دبل كليك على البي ماستر، وجيت هنا اقول له لا لو سمحت امسح لي البي ماستر دي، انا خلاص ما عدتش محتاجها او مش عايزها. فهعمل كده اقول له ديليت ماستر سبريد بي ماستر، واعمل كده. يقول لي متاكد؟ هقول له اه. بيقول لي خلي بالك انت في
14 صفحه تابعين للبي ماستر، هو مش هيمسح ال 14 صفحه من الملف، لا هو هيمسح التبعيه اللي هي تبع البي ماستر، واقول له اوكي مفيش مشكله. فاصبح ان هو غيرهم لي، وبالتالي لو تلاحظوا ايه اللي حصل دلوقتي، الصفحات دي بقت ايه من غير رقم زي ما انتم شايفين، اصبح ان هي مش تابعه لحاجه دلوقتي، لا تابعه للاي ماستر ولا تابعه للبي ماستر. وده طبعا غلط، لازم تبقى تابعه لحاجه عشان لما تحطها هنا او تنفذ امر، فهترجع طبعا تاني تعلم عليهم زي ما قلنا وتخليهم تاني يبقوا تابعين للاي ماستر. طيب جميل. طيب انا هفترض دلوقتي ان انا كنت شغال في الكتاب بالمنظر ده، طبعا الكتاب بادئ على طول دخل في اول فصل له، وده غلط. اي كتاب او اي مجله بيبقى في الاول، خصوصا الكتب بيبقى عندك حوالي 4 صفحات او 6 صفحات حسب ايا كان، يعني بيبقى فيه المقدمه والاهداء وتعريف بالكاتب والكلام ده كله. فده دائما الكاتب او الكتاب لما بتيجي تشتغل عليه بيبقى لسه الدار النشر او الكاتب نفسه ما حضرش المقدمه، لسه ما كتبهاش ولسه ما عرفش ولا خد التصريحات ولا الكلام ده كله، فبتشتغل انت لحد ما بيخلص الكلام ده وبيبعته لك تكتبه. فاصبح ان انا خلصت الكتاب ده كله عندي، ولكن محتاج او العميل او بعت لي بعد كده حوالي 7 صفحات زي ما انتم شايفين اهو، ده بقى فيها اسم الكتاب زي ما انتم شايفين، وفيها الكاتب وفيها تعريف بالدار النشر وفيها تقديم وفيها اهداء وهكذا. وطبعا عايز بالمناسبه ادخلهم دول بقى على الملف بتاعي اللي هو الكتاب بتاعي. اعمل ده ازاي؟ ودي حاجه كويسه حصلت ان احنا ايه نبتدي نراجع الدرس اللي فات. احنا قلنا عشان ننقل حاجه زي دي عايز انقلها للملف اللي فات، اعمل ايه؟ انا هحدد عليهم لان انا عندي في الملف اكتر من 7 صفحات، الباقي طبعا صفحات بيضة. فانا هضغط كده على اول صفحه واجي على اخر صفحه اللي هي رقم 6، وخليني اخد كمان 7 لان انا عايز صفحه بيضة معايا، واضغط شيفت، فاصبح انه عمل سيلكت على كل الصفحات دي. عايز بقى منهم ايه؟ اروح لنفس الايقونه بتاعي والامر اللي فات اقول له موف بيج. فاكرين الامر ده؟ هو هنا حددهم لي، بيقول لي عايز تعمل فيهم ايه؟ هقول له والله انقلهم لي. طب انقلهم فين؟ افتر بيج ولا بيفور ولا ايه؟ هقول له لا انا عايزهم يبقوا في اول الدوكيومنت، يعني هم ال7 صفحات دول انقلهم في اول الملف عندي. جميل. طب هنا بيقول لك هتنقلهم فين؟ موف تو كارنت دوكيومنت، يعني هنقلهم في نفس الملف اللي هو فيه. هقول له لا انا عايزهم في ملف تاني. لو جيت فتحت هنا هلاقي ان فعلا انا عندي في ملف تاني اسمه ارت وورك. هو فين ده؟ جابه منين؟ اللي هو الملف ده، وانا عندي اوريدي الكتاب انا هو فاتح ملفين ده وده. فهضغط هنا الارت وورك بحيث ان انا انقلهم. قبل ما تنقلهم هيسالك سؤال، يقول لك انت عايز تعمل ديليت للصفحات اللي انت هتنقلهم، يعني انا انقلهم للملف الثاني واعمل لهم ديليت من هنا، ولا خليهم زي ما هم وانقلهم يبقى عندك نسختين؟ مش مشكله بالنسبه لي. هقول له سيبهم، اقول له اوكي وتنتظر عليه بس ثواني. وتعالى نروح للملف بتاعنا اللي هو الارت وورك. لقيته بالفعل ان هو، شفت البدايه بتاعتي ابتدى لي فعلا اهو زي ما انتم شايفين. لو رحت لاول صفحه ان هو فعلا جاب لي اول صفحه اهو، وكمل الاهداء بتاعي وكمل المقدمه وبعدين كمل الكتاب. جميل ممتاز جدا. ولكن انا عندي حاجه دلوقتي هتقابلني، وهي هتبقى مشكله. ايه هي؟ معروف ان اول صفحات في الكتاب زي المقدمه بتاع الكتاب والاهداء ما بيبقاش واخد فيها حاجه، يعني مش هكتب عليها اسم الكتاب ولا اعمل عليها اي تصميم، هي بتبقى بس كده. حتى لو في ترقيم هنا ما بيبقاش حتى واخده ترقيم. فبالتالي هو اما نزل لي الصفحات دي نزلها بالتبعيه تبع الاي ماستر، وانا عندي في الاي ماستر عامل التصميم ده اللي هو ديوان شعر وعامل الكلمه دي. فلو جيت دلوقتي امسح، وليكن انا عايز امسح كلمه ديوان شعر والخط ده انا مش عايزه يبقى في الصفحات دي، الصفحات ال7 اللي انا نقلتها دي مش عايز فيها يبقى موجود الحاجات اللي تابعه للماستر بيج. فبالتالي التفكير المنطقي اللي هيجي لك ان انت ايه، طب ما انا هروح اعمل كده سيلكت بالسهم الاسود عادي وامسك ديوان شعر وامسحها، ولكن حاسب ده انا اول ما بمسكها كده مفيش سيلكت، مش عارف امسكها ولا عارف امسحها. ليه؟ لان دي اي حاجه بتعملها في الماستر بيج ما تعرفش تغيرها في الصفحات العاديه، لازم تروح تاني ترجع للماستر بيج بتاعك دبل كليك وابتدي امسح واغير من هنا. ولكن لو عملت ديليت من هنا فاصبح ان هو هيتعمل ديليت من جميع الملف. لا انا عايز فقط لا غير اعمل ديليت من صفحه واحده بس او صفحتين او عدد صفحات انا حددهم. في الحاله دي قال لك انت عندك امر جميل جدا، وهو ايه؟ ان انت تحدد الصفحه اللي انت عايزها، وليكن الصفحه رقم 4. تمام. انا لما باجي اعمل سيلكت مش عارف اتحكم، هيقول لك لا حدد الصفحه اللي انت عايز تخليها تنفصل عن الماستر بيج، وتعالى هنا في الايقونه دي اوكي، وتعالى للامر هنا اللي هو اوفرليد اول ماستر بيج ايتمز واضغط عليها. تعالى كده امسك هتلاقيه فعلا ان هو فكلي الكلمه عندي. معنى كده افهم ايه؟ افهم ان الامر ده بيعمل لي ايه؟ الامر ده بيخلي لك الصفحه اللي انت عامل عليها سيلكت تبقى غير تابعه للماستر بيج، او ان انت تقدر تحرر التكست او النصوص او الصور اللي فيها. في الحاله دي انا ممكن دلوقتي اعمل ديليت. طب هتقولي بالنسبه للصفحه الثانيه اعمل ايه؟ هفضل برضه اروح امسكها واعمل كده
واختار نفس الامر عشان ان هو يبتدي يحررها لي بالمنظر ده، هقول لك هتقول لي طب ما انا عندي تاني صفحات. ممكن عندك في الحته دي بقى تعمل حاجه زي ايه، ان انت تعمل سيلكت زي ما قلنا. انا هضغط كنترول واخد دي مع دي مع دي مع دي مع دي مع دي كمان، واجي هنا اديهم نفس الامر اللي هو overlaid all master page item. معنى كده ان انا لو عملت الامر ده ان كل الصفحات دي هقدر ان انا احرر النصوص او التكست او الصور اللي فيها وما تبقاش تابعه للماستر بيج. طيب قال لك مفيش اختصار حلو يسهل الموضوع ده؟ انا مثلا عايز حاجه بسرعه كده على السريع ومش عايز ان انا اقعد اعمل الكلام ده. قال لك انت عندك امر مهم جدا واختصار سحري في الانديزاين. ايه هو؟ انت دلوقتي اهو مش عارف تحرك دي، قال لك اضغط على كنترول شيفت وكليك على العنصر بتاعك او كوماند شيفت كليك بالنسبه للماك. فانا دلوقتي هضغط دلوقتي على الكوماند شيفت واضغط كليك على الخط، لقيت ان هو اتحرر معايا. اصبح ان انا مفيش داعي ان انا اروح للامر ده واضغط هنا واقول له اوفرلي، بالتالي اقدر بقى امسحه او غيره او اعمل اللي انت عايزه فيه. طيب في حاجه تانية برضه ممكن تقابلني، ايه هي؟ دلوقتي انا عندي صفحه زي دي، الصفحه دي مثلا بيضه، المفروض ان الصفحه دي تبقى لونها ابيض. مظبوط. ليه ابيض؟ لان دي صفحه فاضيه بحيث نبتدي بعد كده نخش على الكتاب بتاعنا، فالصفحه دي عاده بتبقى بيضه. طيب عشان اخليها صفحه نون يعني ما فيهاش اي تصميم، صفحه فاضيه، اعمل ايه؟ لو انت بصيت عندك هنا كده في حاجه اسمها عندك نون فوق الماستر بيج. معنى كده ان انا لو مسكت النون دي انا بعمل ايه؟ بعمل كليك كده وببتدي امسكها اسحبها دراج واسيبها على الصفحه اللي انا عايزها. لو سبتها هنا بص حصل ايه، هي على طول قام جاي شايل لي الخط او شايل لي اي حاجه في التصميم، اي حاجه اتشالت وخلى الصفحه دي صفحه بيضاء. طيب في وقت من الاوقات لو انا حبيت ارجع تاني او اكتشفت ان انا مسحت اللاين ده بالخطا وما كنتش اقصد، او حبيت ارجع تاني اخلي الصفحات دي طابعه للماستر بيج، لان دلوقتي اي حاجه اعملها تاني في الماستر بيج عمرها ما تطبق على الصفحه دي. انا عايز ارجع اعرف الانزاين تاني اخليه يخلي الصفحه دي تابعه تاني للماستر بيج. في الحاله دي قال لك الموضوع بسيط جدا، انت عايز الصفحه دي ترجع تاني للماستر بيج وتبقى تابعه للماستر بيج، هقول له قال لك اعمل سيلكت عليها سواء هي صفحه واحده او عدد صفحات كتيره، وتعالى هنا هتقول له دلوقتي ابلاي ماستر بيج، اضغط كده. دلوقتي بيقول لك الصفحه رقم 7 هي تابعه لايه في الماستر؟ تابعه للنون. اقول له لا خليها لي تابعه لايه تاني، واضغط كده اوكي، رجعها لي تاني تابعه للايه، وبالتالي الايه كان فيه الخط ده فرجع تاني تابعه للماستر بيج. طيب لو انا ضغطت زي ما قلنا على موضوع الشيفت، الكنترول مع الشيفت مع الكليك وعملت كده ومسحت اللاين ده كده وحبيت ارجع تاني في كلامي بس انا كنت خلاص قفلت الملف، اعمل الكلام ده ازاي؟ هضغط على الصفحه برضو تاني واجي هنا على نفس الامر واروح للماستر بيج عندي، اقول له امر عندي اسمه remove all local overlays. يعني انا بقول له امسح لي او اعمل لي ديليت للصفحه دي او للامر اللي انا عملته قبل كده ان انا خليت ان الصفحه دي غير تابعه للماستر بيج. لو ضغطت عليها كده رجع لي برضو تاني الصفحه دي تابعه للماستر بيج. تمام كده. يبقى كده موضوع الماستر بيج اتكلمنا عنه وفهمناه اكتر. ان شاء الله الدرس الجاي برضه هنتكلم عن الماستر بيج وازاي نعمل ترقيم اوتوماتيك للملف كله عندي سواء عربي او انجليزي. انتظروني ان شاء الله في الدرس الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.